لابس لي الناديري بضوافرها وشعرها. شني شورك تكلم فيا قدام الباب؟ ثواني يا راجل، ليك وحشة ما عاد شفناك. شباك شباك سوسو بين يديه. بابا واقفة لين داب. زيدي يا دهتي زيدي. نجم اخر اخبار بنتهم وامشي عرس. الضيافة بعيد مجهودك. حاصل فيكم. ايه خلاص اتفقنا. ها الحاشي من ويكلم بالدركة. انا بسكر تو، الحاجة جت، نتكلموا بعدين. حاج. ها يا حاجة. شنو تدير؟ لا شيء. آه. بتشا وين بوك؟ البرة مع الجيران. باهي كان جاي قول لي باهي. باهي. داير رمز لنقالك يا حاج، من امتى تدير عليا رموز؟ ما يكون بتتزوج عليا يا حاج. وك عليك يا نجمة، بعد عشرة العمر والصبر اللي صبرتيه عليه ياخد عليك امرأة تانية. آه يا جارتي آه، وانا اللي تحملته وصبرت عليه لين كون روحه هيك يدير فيا. قلتلك الرجالة ما فيهم أمان يا جارتي. كان نعرف بس من هي اللي بدلني بها. أنا تو نساعدك يا جارتي. كيف بتساعديني؟ عندي سر ما قلتش عليه لحد، لكن انتي صاحبتي وفي أزمة ولازم نساعدك. تسلميلي يا جارتي، صدق اللي قال الجار قبل الدار. هذا جهاز يخليك تسمع الناس شن يحكوا. تقصقصي على الناس؟ لا ما تفهمينيش غلط، تو ما تبيش تقصقصي على الحاجة وتعرفي من هي اللي بياخدها عليك. ايه شوفي لنا وين هو شن يدير. انت تو متأكد ما حسيتش بيك؟ هذا الحاج مع منو يحكي؟ لا قلت لك الموضوع عندي. ايه هذا راجلي. راجلك؟ حتى هو بيتزوج عليا يا حليلي، شكلهم اخوات يا نجمة، بياخدوا علينا اخوات متفقين مع بعضهم. استهدي بالله يا جارتي واسكتي شوية خلينا نسمعه. لا اله الا خلاص بنات التليفون، هي مع السلامة. الحاج بيروح، خلي نروح بسرعة تو ما يلقانيش في الحوش. وخلي عينك عليها راك تنسي. لا من غير ما توصي، وانت اسألي راجلك لما يروح شن كانوا يحكوا. هي بالسلامة. ايه خلاص غدوة. يا حاج. هاي حاجة قلت لك حدد لي بدلة عربية والزبون بخرين، نبي نلبسها غدوة. علاش شنو عندك غدوة يا حاج؟ عندي ما عندي شيء. غدوة بيقروا الفاتحة يا نجمة، والله دارها الحاج بيتزوج عليك. أنا معاش قعدت له في هالحوش خلاص. هذا شنو؟ هذا تاكم الذهب اللي جايبهولها. ماما فاجئك بوي بالتاكم أخيرا. فاجأني؟ ايه قال العمل عطوه علاوة وجاب لك باها تاكم ذهب هدية وبيفاجئك بيه. محليلي يا حاج ظلمتك. ما تقوليش لي بوك ولا كأنك شفتيني لابساته. ها؟ مش فاضيتها تخربش لي مناديري بضوافرها وشعرها. شني شورك تكلم فيا قدام الباب؟ ثواني يا راجل، ليك وحشة ما عاد شفناك. شباك شباك سوسو بين يديه. بابا واقفة لين داب. زيدي يا دهتي زيدي. نجمة اخر اخبار بنتهم وامشي عرس.